21. Hamdi wants to study space English or history at university. He is not sure. نقراها تاني يا أولاد وبراحتنا خالص. Hamdi wants to study space English or history at university. He is not sure. والله خلي بال حضرتك. بنقول لأولادنا مئات المرات، الطلبة أولادنا حبايبنا بنين وبنات، بنقول لازم يا أولاد نقرأ الجملة ندي لها دقيقة. 30 سؤال تشوز بنص ساعة. الامتحان الوقت أو التايم 3 ساعات بتاع ثانوية عامة، لما ندي كل سؤال في التشوز 30 سؤال دقيقة، معنى كده حضرتك أو حضرتك خلصت 30 سؤال وأنت إن شاء الله متأكد منهم في نص ساعة، والوقت لسه متسع. في كلمة معينة هنا لو بصيت فيها وركزت هختار كلمة مش هغلط فيها. طب نقراها تاني. حمدي wants to study space English or، واحنا لسه قايلين القاعدة واحنا بنشرح قلنا either or و neither no. يبقى هنا في المؤشر أو العلامة هختار كلمة ونوافق منها إن شاء الله. بقول لي حمدي يريد أن يدرس either إما English or history أو تاريخ في الجامعة. هو لغاية دلوقتي مش متأكد هيتخصص في إيه. فقلنا either أينما توجد either معها or، أينما توجد neither معها no. مهمة جدا. وطبعا بوف قلنا كلا منه لسه تشير إلى مثنى واتكلمنا عنها، وهاف قلنا معناها نصف واتكلمنا عنها بالتفصيل. يبقى أولاد الرايت أنسر رقم إيه؟ either علشان موجودة في الجملة or. either or إما أو. Number 22. We usually take a 30 space break at a school. تاني. We usually take a 30 space break at a school. طيب هل هي minutes ولا minute؟ وعندي 4 حاجات بس طبعا دي متفق عليها مهمة جدا. الرايت أنسر يا أولاد الإجابة الصحيحة رقم ب اللي هي minute. سنجولار مفرد. ليه؟ ما انت عند حضرتك أداة النكرة الآ 30 minute. ما ينفعش مع وجود أداة النكرة آ ونحط حاجة وراها بلولر يعني جنب. يبقى هنا الرايت أنسر رقم ب 30 minute، يعني 30 دقيقة بريك يعني فسحة at school أو at a school بالمدرسة. السؤال 23. My mother gave space child at the party a small present. خلي بالنا والله. My mother gave space child at the party a small present. هل هي all ولا each ولا either ولا both؟ Yes that's right. الإجابة الصحيحة يا أولاد اللي هي رقم B each. وأنا لسه قايل مع حضراتكم the difference الفرق between each and every. قلنا كلمة each معناها بالعربي كلا على حدة، كل واحد لوحده. فهنا الجملة بتقول لي والدك أعطت كل طفل لوحده في الحفلة هدية صغيرة. مش معناها ادتهم الجنرال عموما والحق، لا خالص، ده ادت كل طفل صغير في ايده هدية. كلمة each معناها بالعربي كلا على حدة يعني كل واحد لوحده. انما طبعا حتى every مش موجودة عشان يحصل فيه معانا لخبطة. وطبعا all اتكلمنا عنها وايذر اتكلمنا عنها لسه في الجملة اللي بالظبط اللي هي 21، واتكلمنا عن both وقلنا تشير الى مثنى. فالرايت انسر او الاجابة الصحيحة رقم B each. 24. Don't drink too much coffee or it will keep you space at night. نقراها تاني. Don't drink too much coffee or it will keep you space at night. هل هي يا أولاد weak, walking, asleep ولا awake؟ طبعا لسه لما اتكلمنا عن كلمة alive قلنا في يا أولاد عندي بعض الصفات الادجكتيفز أو الأحوال لما نحط قبلها يبقى المعنى بتاعها يختلف اختلاف مهم جدا. فهنا الجملة بتقول لي لا تشرب كثيرا من القهوة لأنها it keep أو it will keep you speak at night. Yes that's right. إجابتك صحيحة اللي هي آخر واحدة awake يعني صاحي أو متيقظ. ولكن النصيحة ما تشربش قهوة كتير لأن هتخليك صاحي أو تعمل لك أرق. في فرق يا أولاد كلمة wake أو wake up بنقول أولادنا اصحى، يعني لما يكون اللاقيين كسول كده أو مش واخد باله wake up. لكن awake دي الأخيرة والإيه قبلها بمعنى صاحي أو متيقظ. خلي بالنا منها. طب sleep ينام. طب asleep نائم بالفعل. طب long يعني طويل. طب along بطول.
خلي بال حضرتك، ولسه قايلين live وalive، حي او على قيد الحياه، شور واشور يعني على الشاطئ او بطول الشاطئ. فتخلي بالنا يا اولاد من الكلام ده مهم جدا. بقول له don't make much noise، ما تعملش ضوضاء كتير. the baby الطفل is asleep، معناها نائم بالفعل مش لسه راح ينام. فتخلي بالك من الحاجات دي. فالرايت انسر يا اولاد مهمه جدا الاخيره، awake يعني صاحي او متيقظ او مستيقظ. طيب السؤال 25 our school مدرستنا is space كيلومتر، وانا لسه شارحها from my house بالنسبه للمنزل بتاعي. Our school is space كيلومتر from my house. هل هي half of ولا half a ولا half of a ولا half بس اللي هي رقم دي؟ That's right on the left، إجابتك صحيحة اللي هي يا أولاد رقم بي half a كيلومتر. طب ليه مستر خدنا half a وما خدناش of؟ احنا عارف ان half of ما تجيش يا أولاد مع الحاجات قلنا التي تدل على الكمية. حضرتك كلمة كيلومتر موجودة معاك، قلنا لو لقينا كيلو أو لتر أو سنتيمتر أو كيلومتر، الحاجات كلها اللي تدل على الكميات نستخدم معها كلمة هاف أ ولا نستخدم هاف أوف، مهمة جدا. فالرايت أنسر يا أولاد رقم بي هاف أ كيلومتر. معنى الجملة بالعربي مدرستنا تكون على بعد طبعا إيه هاف أ كيلومتر، نصف كيلومتر من المنزل بتاعنا. 26 Khalid wants to be a space so he can work for the government. تمام نقراها تاني. Khalid wants to be a space so he can work for the government. هل هي political ولا politics ولا politician ولا population؟ Try to guess. Yes, that's right. الإجابة الصحيحة يا أولاد اللي هي رقم سي politician بمعنى رجل سياسي. طيب الأولى political سياسي. طيب عندك politics علم السياسة. خلي بال حضرتك من الكلام كله ده في يونت 2 اللي هو التايتل بتاعه My father an Egyptian teacher، والدي معلم مصري لعبد التواب يوسف، كل ده واخدينه. طب رقم سي يا أولاد هي الرايت أنسر politician رجل سياسي عشان عايز يشتغل في الحكومة. الأخيرة خالص population سكان، وزي ما حضراتكم عارفين لو حطينا قبلها over population يبقى التزايد السكاني. يعني لما تكون بلد كده تكتظ بالسكان نقول عليها over population. فالرايت أنسر أو الإجابة الصحيحة رقم سي politician يعني رجل سياسة، وهي الصح. Number 27 The shop space I visited last week has some great souvenirs. Then the shop space I visited last week has some great souvenirs. هل هو يا أولاد when ولا where ولا who ولا which؟ طبعا بعض أولادنا مجرد ما شاف كلمة ذا شوب بيقول لك ده بليس يا مستر. لا يا حبيبي، احنا هنا بنتكلم عن حاجة مهمة جدا على إنه ذا شوب المحل فاعل غير عاقل، يبقى الإجابة الصحيحة ذا شوب المحل which الذي أو التي لغير العاقل، وهي دي الإجابة الصحيحة رقم دي. يبقى ذا شوب which المحل الذي، طبعا المحل غير عاقل زي ما احنا عارفين. I visited last week أنا زرت الأسبوع الماضي has some great souvenirs، وكلمة souvenirs هدايا تذكارية زي صور للمعابد والحاجات دي كلها الموجودة في خان الخليل. طيب السؤال 28 The palace is very space. It has more than 30 rooms. والله نقراها تاني. The palace is very space. It has more than 30 rooms. Impressed, impressive ولا improved ولا الأخيرة خالص industrial. طب الإجابة الصحيحة yes on the right، إجابتك صحيحة اللي هي رقم يا أولاد بي impressive بمعنى مبهر. نقولها تاني. The palace القصر هنا is very impressive مبهر جدا. ليه؟ It has more يحتوي على أكثر من 30 rooms 30 حجرة. عندي كلمة impressed اللي هي طبعا منبهر للأشخاص، وطبعا مفيش مشاكل خالص. فهنا طبعا impressed قلنا صفة للأشخاص بمعنى منبهر، impressive مبهر للأشياء. طبعا improved عندي كلمة improve يحسن،
خلي بال حضرتك، عندي prove وعندي improve. prove يا اولاد بمعنى يثبت او يبرهن. طب والنون منها proof proof بمعنى دليل او برهان. طب لكن improve يحسن، تمام كده؟ وطبعا improve حسن. واندستريال معناها بالعربي صناعي. فالرايت انسر الاجابه الصحيحه رقم بي impressive بمعنى مبهر. السؤال 29 I couldn't decide space to wear to the wedding party. تاني I couldn't decide space to wear to the wedding party. هل هي which ولا what ولا that ولا who؟ Yes on the left إجابتك صحيحة. الإجابة الصحيحة يا أولاد رقم B what؟ بقول أنا لا أستطيع أن أقرر. كلمة decide يقرر. طب كلمة decide to يقرر أن يفعل it's always followed by infinitive يجي وراها المصدر واحنا خدناها في unit 3 برضه. طب decided that قررت أن يجي وراها جملة كاملة. طب decided on equals choose بمعنى يحدد أو يختار. خلي بال حضرتك. فهنا الصح I couldn't decide أنا لما أقرر what ما أو ماذا أرتدي للويدنج بارتي يعني حفل الزفاف. قلنا which أكتر من مرة شرحناها، قلنا ذات لها استخدامات إنها تحل محل هو أو which أو هو، وممكن تستخدم مستقلة مع الحاجات اللي قلناها. وهو طبعا الذي أو التي للعاقل، وقلنا طبعا ممكن في حالة غيابها نستخدم that instead of it. The last one آخر سؤال. دكتور صقر would like to take space more work at the hospital but she doesn't have time. تاني دكتور صقر would like to take space more work at the hospital but she doesn't have time. هل هي take on ولا take up ولا take over ولا take in؟ الإجابة الصحيحة زي ما حضرتك yes that's right اللي هي أول واحدة take on. ومعنى take on يا أولاد لسه قايلينها من شوية بتساوي in charge of يكون مسؤولا عن، بتساوي برضه من ضمن التعبيرات المهمة responsible for مسؤول عن. بتساوي طبعا هنا الجملة بتقول لك دكتور صقر تريد أن take on يعني تتولى مسؤولية أعمال كثيرة في المستشفى، ولكن المشكلة إن ما عندهاش وقت. فتيك on equals be in charge of equals responsible for تكون مسؤولا عنه. Dear my students إن شاء الله goodbye for now، وإن شاء الله I promise يعني الأسبوع القادم هنعمل لكم quick revision على أول 4 chapters في القصة إن شاء الله من chapter 1 ل chapter 4. Thank you and goodbye.